أسلحة العراق التي أذلت إسرائيل في حرب أكتوبر عام 1973. في 21 من شهر مارس عام 1972 كان نائب رئيس مجلس قيادة ثورة صدام حسين يغادر بغداد في طريقه إلى دمشق عارضاً على حافظ الأسد استعداد العراق للانخراط في مواجهة ضد العدو الإسرائيلي، ولكن الأسد رفض وفضل أن يكون الوضع كما هو عليه، واضطر الوفد العراقي إلى مغادرة دمشق بعد 6 أيام واتجه إلى القاهرة. وفي صباح اليوم الثالث للزيارة اتجه صدام حسين والوفد العراقي بطائرة عسكرية إلى المقر المؤقت للرئيس المصري أنور السادات الذي يتابع منه وضع القوات المصرية المرابطة على خط الجبهة. ويقول صدام حسين: هبطت الطائرة ونزلنا منها جميعا، ومن مسافة 10 أمتار شاهدت الرئيس السادات بطريقته المعتادة يخرج ملوحا بكلتا يديه ويقول بصوت عال: مرحبا يا سيد صدام. ظل يكرر هذه العبارة لعدة مرات حتى تعانقنا ودار الحديث مع الرئيس السادات حول حتمية المواجهة مع الكيان الصهيوني لتحرير الأرض المحتلة، وشدد على أن الاتحاد السوفيتي خذل العرب على الدوام ولم يوفر لهم الأسلحة الهجومية القادرة على دحر قوات العدو، وحاول تبرير سياسة القطيعة المصرية مع الاتحاد السوفيتي. ويتابع صدام طلب الرئيس السادات بصراحة تم إرسال أسراب من طائرات الإسناد الأرضي من نوع هوكر هيتنر بريطانية الصنع التي يمتلكها العراق والتي تتميز بدقة إصابتها لأهدافها، كما طلب عددا من صواريخ لونا روسية الصنع. وفي تبرير لكل ذلك قال الرئيس السادات إن الجيش المصري بحاجة إلى أسلحة العراق لمواجهة التفوق الصهيوني في المواجهات التي قد تحصل بين آونة وأخرى على جانبي القناة، في إشارة منه لاقتراب موعد الحرب. وعد صدام حسين السادات بتنفيذ ما طلبه بعناية وبدعم مصر في مجال إمدادات النفط ب5 ملايين برميل هدية للشعب المصري من العراق وب1,000,000 طن بسعر خاص. وسأله الرئيس السادات عن سعر الصواريخ العراقية، فرد صدام عليه وقال: هذه الصواريخ ملك للأمة العربية. مواصفات صواريخ لونا العراقية: هو صاروخ سوفيتي بدأ إنتاجه في منتصف الستينيات ووصل إلى سوريا والعراق في بداية السبعينيات، ويبلغ طوله 9.4 متر وقطره البالغ 54 سنتيمتر، ويبلغ وزنه 2.5 طن، وهو قادر على حمل رأس حربي بزنة نصف طن. وحاله كحال جميع الصواريخ الباليستية السوفيتية، فإنه قادر على حمل أكثر من نوع من الرؤوس الحربية، حيث يستطيع حمل رأس حربي شديد الانفجار أو نووي أو كيماوي، ويصل مداه في النسخ السوفيتية إلى 70 كيلومترا، ودقته حوالي 700 متر، في حين يبلغ مدى تأثير الرأس الحربي للصاروخ حوالي 120 مترا. الأهداف الإسرائيلية التي دمرتها الصواريخ العراقية: تمكنت صواريخ لونا في الضربة الأولى من تدمير مركز شوشرة الجيش الإسرائيلي في أم خشيب وتدمير 6 طائرات فانتوم على الأرض، كانت مجهزة للإقلاع وتدمير مركز قيادتها. وتمكنت أيضا من تدمير 5 بطاريات هوك على المحور الشمالي للقناة، ودمرت كليا كتيبة مشاة ميكانيكية إسرائيلية في منطقة الدفرسوار. سرب الهوكر هنتر الذي أرسله صدام للمشاركة في حرب 1973. في 6 من أبريل عام 1973 انطلق سرب طائرات الهوكر هنتر العراقي من قاعدة تموز مرورا بمطار النظائم على الحدود العراقية الأردنية، ثم عبور البحر الأحمر والنزول في مطار الأقصر، ومن هناك إلى مطار قويسنا حيث المقر الدائم الذي خصصه الجيش المصري للسرب العراقي. وفي يونيو من عام 1973 حددت القيادة المصرية واجبات الجيش العراقي
خلال الحرب، وهي تخصيص 4 أهداف تعالج ب16 طائرة هوكر هنتر في الضربة الجوية الأولى التي ستوجه إلى العدو الصهيوني في عمق سيناء. وكانت الأهداف الموكلة للسرب العراقي التعامل معها موقع القيادة والسيطرة في منطقة الطاسة، وموقعي صواريخ أرض-جو، وموقع قيادة مدفعية ذاتي الحركة 175 ملم. القدرات العسكرية لقاذفات هوكر هنتر هي مقاتلة بريطانية من صنع شركة هوكر سايدلي، دخلت الخدمة عام 1956 واستخدمت في البداية كمقاتلة وقاذفة قنابل، ثم لاحقا تحولت لطائرة تدريبات وإسناد أرضي قريب، حتى تم إخراجها من الخدمة لدى الجيوش التي كانت تعمل بها، وتم إنتاج 1985 طائرة منها. يتكون طاقم الهوكر هنتر من فرد واحد، ويبلغ طولها 13.98 متر وارتفاعها 4.01 متر، ويبلغ وزنها فارغة 6532 كيلوغرام، وأقصى وزن 11158 كيلوغرام. تبلغ سرعتها القصوى 1144 كيلومتر في الساعة، وأقصى ارتفاع لها 15240 متر، وأقصى مدى قتالي 2970 كيلومتر. يتم تسليحها ب4 مدافع من عيار 30 ملم وحمولة تصل إلى 907 كيلوغرام من الصواريخ والقنابل. الضربة الجوية للهوكر هنتر في 6 أكتوبر من عام 1973 صدرت الأوامر بالعبور، وعبرت طائرات الهوكر هنتر قناة السويس ودمرت الأهداف المحددة لها، وعادت من دون خسائر. امتدت مهام السرب العراقي من بداية الحرب حتى 14، حدثت خلالها عدة معارك من المعارك الجوية بين الطيارين العراقيين والطائرات الصهيونية، وتمكن خلالها الطيارين العراقيين من تدمير مواقع صواريخ هوك الإسرائيلية ومواقع مدفعية العدو في منطقة الطاسة، وتعطيل وتدمير عدد كبير من الدبابات الإسرائيلية. بلغ عدد الطائرات الإسرائيلية التي تم إسقاطها بواسطة القوات الجوية العراقية خلال الأيام الأولى من القتال 9 مقاتلات فور فانتوم و10 طائرات من طراز سكاي هوك. خلال الحرب استشهد 3 من الطيارين العراقيين إلى جانب أسر 3 طيارين آخرين، وتم إصابة 8 طائرات هوكر هنتر من أصل 20. في المقابل، السرب 66 هوكر هنتر أدى واجبه باحترافية عالية في الضربة الجوية الأولى وما تبعها من ضربات ومهمات في الحرب من اليوم 6 حتى 14 من أكتوبر. ويؤكد الفريق الشاذلي في كتابه عن معركة 1973 مذكرات حرب أكتوبر شجاعة وبطولة السرب العراقي 66 هوكر هنتر. ويذكر الشاذلي أن القوات البرية المصرية كانت ترفع طلباتها بالقول: نريد السرب العراقي أو نريد السرب الهوكر هنتر، وهو ما اعتبره الشاذلي شهادة لكفاءة السرب العراقي وحسن أدائه خلال حرب أكتوبر.